اوكي، عندنا هنا محاضرة الفيفر اللي هي محاضرة الباطنية. هنا بالبداية قالنا body temperature is controlled by hypothalamus، يعني حرارة الجسم يتحكم بها الهايبوثالاموس، وهي تستقبل اثنين أنواع من السيجنال، الإشارات. تستقبل نوع من الإشارات من الجسم. أول شي from peripheral nerve that transmit information from nerve أو cold receptor on the skin. يعني هذه البيرفرال نيرف تاخذ لنا درجة الحرارة مالت السطح الخارجي، يعني مالت السكن، تمام. و other from temperature of the blood passing the region. والشي الثاني اللي هي تحس بدرجة حرارة الجسم من خلال الدم اللي يمر بيها. يعني هي تحس بحرارة الجسم بطريقتين، الأولى peripheral nerve والثانية من خلال البلود passing the region. زين، درجة حرارة الجسم الطبيعية or maintained، يعني تكون شلون fixed عند شكل معين، أو يعني بطريقة ثانية تكون منظمة، تمام. Depth environment variation، على الرغم يعني من تفاوت البيئات راح تكون درجة ثابتة. يعني مثلا شخص هنا بالعراق درجة الحرارة 50، درجة حرارة جسمه نفسها إذا كان سليم ما بمرض، ويا الشخص اللي بموسكو درجة حرارة الجو اللي عنده أقل. زين، because the hypothalamic thermoregulatory center balance the excess heat production derived from the metabolic activity and muscle and the liver with the heat loss from the lung. يعني الهايبوثالاميك thermoregulatory center، يعني هذا التنظيم مالتها يتحكم بدرجة الحرارة من خلال انه يوازن الحرارة اللي ينتجها الجسم، ينتجها من الميتابوليك اكتيفيتي والمصل والليفر، وهي الحرارة اللي يفقدها عن طريق السكن واللنج. السكن من خلال التعرق، واللنج من خلال شنو؟ من خلال التنفس. زين، هنا the maximum oral temperature for healthy individual are، يعني درجة الحرارة ما تاخذها يعني من الأورال بالمحرار راح تكون عندك 37.2 عند الساعة 6 الصبح، و37.7 عند الساعة 4 مساء، يعني من 4 العصر. اوكي، زين، هنا اكو ملاحظة وخلينا ناخذ هاي. in light of this value an temperature of 37.2 أو ambient temperature راح تكون شنو؟ راح تكون أكبر من 37.7 والdefined as fever. يعني إذا درجة حرارة الجسم أعلى الصبح قستها وطلعت أعلى من 37.2 راح تقول فيفر، وإذا بالليل قستها أعلى من 37.7 راح تكون يعني تسميها أنت تقول فيفر. أوكي، زين، أكو هنا شغلة أو ملاحظة، يقول إن الأورال إذا أخذت المحرار، يعني أخذتها من الأورال راح تكون درجة الحرارة نفس القايسة هي درجة الحرارة الصحيحة. إذا أخذتها مثلا من منطقة الأكزيلري من الإبط راح تزود نص درجة على درجة الحرارة اللي أخذتها. يعني مثلا أنت أخذت من الإبط درجة الحرارة إيش كثر؟ 37.2، تمام. فأنت هنا مدامك أخذتها من الأكزيلري راح تزيد نص درجة، فإيش راح تكون إيش كثر؟ راح تكون 37.7، وراح تقول له فيفر. أوكي، أما بالنسبة للريكتال راح تنقص نص درجة. زين، وهذه عندنا هايبوثالاموس، عندنا هذه الاميون ريسبونس، هذا اللي يسبب زيادة درجة الحرارة والى آخره من هالسوالف. زين، اكو مصطلح اسمه البايروجين. البايروجين هذا هو شنو؟ اللي ينتج لنا مادة شنو تسوي؟ تنتج الفيفر، يعني تسوي الفيفر. البايروجين نقسم إلى اثنين، بايروجينيوس اندوجينوس بايروجين، يعني ايش راح تكون؟ راح تكون داخلية، وراح يكون اكسوجينيوس بايروجينز.
الاندوجينيوس بايروجين راح تكون شنو the list of currently recognized بايروجين cytokinase include interleukin tumor necrosis factor و IL اللي هو ماتا interleukin السادس سيلري نيوروتروبيك فاكتور وعندنا انترفيرين. يعني باختصار ذن اللي كانوا يسوون لنا ميديتد الانفلاميشن هنا راح يسوون شنو؟ راح يسوون الفيفر. هنا شنو يسمونه؟ الاندوجينوس بايروجين. يعني بعبارة ثانية الاندوجينوس بايروجين هي عبارة عن شو؟ انفلاميشن ميديتر. اوكي، هنا جماعة شنو؟ جماعة انترليوكين، جماعة تيشو نكروز فاكتور او انترفيرين. زين، شنو عندنا بعد؟ الاكسوجينوس بايروجين. الاكسوجينوس بايروجين من اسمه يعني شيء خارجي، تمام، مو شيء داخلي مالت الميديتد انفلاميشن. مثلا عندنا البكتيريا لايبو بوليسكرايد. البكتيريا لايبو بوليسكرايد induce fever directly rather than indirect through the inducing of the pyrogen cytokinase. Okay, by interaction with Kupffer cell. Thereby initiating pyrogenic signals that are transmitted to the pre-opticaria of the hypothalamus via hepatic branch of the vagus nerve. يعني ترجمة الكلام انه شنو هذه؟ اكو عندنا اللايبو بوليسكرايد الموجود بالبكتيريا راح يحفز او يخلي الجسم بحالة فيفر، تمام، وبطريقة مباشرة. زين، شنو الطريقة الغير مباشرة؟ الطريقة الغير مباشرة مو سبب لنا انفكشن. هسه البكتيريا راح تسبب انفكشن وراح يطلع من عندها هذني عوامل مالات الانفلاميشن. هذه الطريقة غير مباشرة. اما الطريقة المباشرة مالتها فهي راح تبدأ تتفاعل مباشرة والكفر سيل اللي هي وين موجودة؟ الكفر سيل موجودة بالليفر، وراح تبدأ بايروجينيك سيجنال، راح تنقل اشارات عصبية من عند الليفر. يعني هسه هذا خلينا نقول هنا اكو ليفر، تمام، اشارات عصبية راح تنتقل من الليفر عفوا لعند الهايبوثالاموس من خلال هيباتيك برانش اوف ذا فيغاس نيرف. اوكي، زين، عندنا هذه الخريطة. اوكي، خلينا نصغر اكثر حتى تبين بالشاشة. هذا الايفنت ريكويست فور ذا فيفر. هسه بالبداية احنا هنا راح نبدي هذا المدخل، وهذا هنا عندنا الفيفر، وراح نمر نشوف شلون راح يصير. عندنا بالبداية هنا الانفكشن، العدوى، مايكروبيال توكسين، السموم، ميدياتور اوف انفلاميشن، انترليوكين وربعها، اميون رياكشن، معروف اميون رياكشن يعني ارتفاع درجة الحرارة هي نفس اميون رياكشن راح تكون. زين، هذني كلهن ايش راح يسوون؟ راح يروحن او يأثرن على الماكروفاج مونوسايت سيستم، وراح يأثرن على الاندوثيليال سيل واذر اشياء. اوكي، وهذني ايش راح يسوون؟ راح يسببن انتاج للبايروجينيك ميدياتور. اوكي، البايروجينيك ميدياتور شنو قصتها وعلاقتها بهذني الخلايا نفسهم راح ينتجن هذا. يعني تيشو نكروز فاكتور هو طالع من الاندوثيليال سيل، مثلا الماكروفاج مونوسايت، ثم طالع من انترفيرين وانترليوكين والى اخره. يعني كل واحدة من هذني اللي نشوفن هنا طالعة من خلية من هذني. اوكي، وهذن الخلايا اصلا شنو حفزن الانفكشن وربحها. زين، هسه هذني انترليوكين، تيشو نكروز فاكتور و الى اخره من هذني العوامل هنا راح يروحن بالسيركيليشن، يعني بالدم. وين راح يوصلن؟ راح يوصلن للهايبوثالاميك اندوثيليوم. يعني وين وصلن للهايبوثالاموس، تمام. من وصلن للهايبوثالاموس ايش راح يسوون؟ راح يحفزن بروستاغلاندين E2. بروستاغلاندين E2 اخذناه يعني بالفارما وهاي الاشياء، انه راح يسوي لنا تحفيز للسايكليك AMP. اوكي، سايكليك ادينوسين مونوفوسفات او CAMP يسمونه، وهذا راح يسوي لنا elevate thermoregulatory set point. هنا elevate thermoregulatory set point يعني شو القصد بها؟ القصد بها ان درجة الحرارة الطبيعية عند الجسم هي ايش كثر؟ خلينا نقول 37.2. اوكي،
هذه درجة الحرارة الطبيعية عند الجسم يعني بشكل طبيعي الصبح. إذا صار elevate thermal regulatory set point الجسم درجة الحرارة يعني اللي هو يفترضها بشكل طبيعي، إنه يقول مثلا للخلايا درجة الحرارة الطبيعية مالت اليوم لا راح نخليها أكثر. تمام، راح يخليها مثلا خلينا نقول 38.5. هنا الخلايا تعمل وكذا يعني على أساس إن درجة حرارة الجسم تصير 38.5، يعني على افتراض هذه الميكانيكية، يعني حتى نفهم elevated thermal regulatory set point. يعني مجرد إن خلانا درجة حرارة الجسم يعني الريفرنس مالته، أو خلينا نقول اللي ما تزيد وتنزل عنها، يعني المتوسط مال درجة الحرارة خليها هالقد، يخليها أعلى من الدرجة الطبيعية، أو خلينا نقول يرفع درجة حرارة الجسم، وهذا نختصر على الحكي كله. أوكي، من رفع درجة حرارة الجسم يعني اللي يريد يوصلها الجسم بهذه العبارة، راح شنو يسوي؟ راح يسوي لنا هيت كونفرزيشن وهيت برودكشن. يعني ايش راح يسوي؟ راح يسبب لنا زيادة درجة الحرارة، انتاج يعني درجة حرارة وتحويلها. اوكي، وهذا الشيء راح يؤدي لنا للفيفر. زين، هسا احنا عرفنا هذا المسار وعرفنا شلون يمشي كله. نجي لهنا لنحدد الاندوجينيوس باثوجين والاكسوجينيوس باثوجين. اندوجينيوس باثوجين عرفنا اللي هنا شنو؟ البايروجينيك ميديتر. اوكي، انترليوكين، انترفيرين، تيشن كروس فاكتور، هذين اندوجينيوس باثوجين، وهنا وهذا الطريقة اللي نمشي بيه. اما بالاكسوجينيوس باثوجين فهي شلون؟ الميكروبال توكسين. يعني شنو؟ يعني اللي هو مالت البكتيريا، اللي هو بكتيريا لايبو بوليسكرايديز. تمام، نلاحظ هنا ان الميكروبال توكسين مالت البكتيريا عمل بشكل مباشرة راح للاندوثيليوم، الهايبوثالاميك اندوثيليوم، عن طريق يرفع عن طريق الهيباتيك برانش اوف ذا فيغاس نيرف. تمام، يعني الفيغاس الجزء المختص بالليفر هو اللي طلع يعني وداه. هذه الطريقة يسمونها مباشرة. إذا غير مباشرة، خلينا نقول مثلا غير مباشرة على هذا المخطط، إذا غير مباشرة فهو كذلك الميكروبال توكسين سببت لنا تحفيز لهذني. هذه أصلا هذه الطريقة الغير مباشرة. الطريقة الغير مباشرة هذه موجود، الميكروبال توكسين حفزت هذني ومشى بطريقة غير مباشرة وسوى اندوجينيوس باثوجين. زين، هسا مثلا يجي الصح والخطأ. مثلا يقول ان الميكروبال توكسين هي تسبب لنا او تعتبر اندوجينيوس باثوجين. اوكي، فهنا شنو هي تكون يعني صحيحة مرات انه يعتبر اندوجينيوس باثوجين اذا مشى عن طريق المايكروفيج وسبب لنا البايروجينيك ميديتر. اما هل هي فقط نعتبره اندوجينيوس بايروجين او اكسوجينيوس بايروجين يعني بشكل خاص؟ لا، هو احتمال يعمل اندوجينيوس واحتمال يعمل اكسوجينيوس. اوكي، زين، عندنا هنا اللي هو الموازنة بين إنتاج الحرارة وفقدانها. بالنسبة للعوامل أو الأشياء اللي تسبب لنا إنتاج أو ارتفاع درجة الحرارة، فإحنا شنو؟ البيزل ميتابوليزم اللي هو شنو؟ الأيض يعني بشكل طبيعي العمليات الحيوية. أوكي، muscular activity اللي هو shivering الارتجاف يزيد درجة الحرارة، البيزل ميتابوليزم يزيد درجة الحرارة. بعد شنو؟ ثايروكسين and epinephrine stimulating effect on metabolic rate. الثايروكسين هنا يعني ذن طلع من الغدد الدرقية اعتقد T3 و T4، يزيد لنا البيزل ميتابوليك ريت ويسبب زيادة درجة الحرارة، وهذا شيء معروف أخذناه من الفسلج العام. أما بالنسبة للإبنفرين فهو يعني يزيد ضربات القلب ويزيد يعني هو بشكل عام يحفز الجسم، يعني يعطيه طاقة فتنتج درجة الحرارة. طبعا هاي الطاقة منين جاية من انك حفزت عضلة القلب فضخت دم اكثر، ومن تضخ دم اكثر يعني اوكي زاد الميتابوليزم. وتمبريتشر افكت اون سيل، تأثير درجة الحرارة على الخلايا. اوكي، الهيت لوس اخراج درجة يعني فقدان الحرارة من الجسم شلون راح يكون؟
عن طريق الراديشن اللي هو إشعاع. يعني مثلا شخص هو قاعد بشكل طبيعي هو يصير بيه راديشن، أي جسم حار يطلع راديشن من عنده. اوكي. conduction and convection، يعني بالتوصيل يفقد درجة الحرارة. هسه مثلا شخص مرتفع درجة حرارته من يحطون عليه الكمادات تبرده، فهذا يكون conduction. evaporation اللي هو تبخر أو بشكل عام تعرق. زين. الchill and rigor، الchill اللي هي قشعريرة، يعني مثلا شخص او احنا هسه بايام الشتاء من تجي لنا يعني هيك هو بارد نحس بقشعريرة، يعني مثلا شلون ما نقول تحس شعر جسمك يوقف او هيك شي، هذا من البرد. اوكي. الرايجر يعني الشخص جاي يرجف بس الرجفان مالته مو طبيعي، يعني مثل الشخص العادي، لا، نفاضة قوية. تمام. يعني مثلا اذا هو قاعد على السرير تحس السرير يتحرك يمين ويسار، اصلا تشوفه اصلا يتحرك مو بس تحسه. اوكي. زين. الchills feeling of coldness occurring due to high fever، يعني انك تحس بالكولدنس، تحس يعني انك بردان بسبب درجة الحرارة العالية، الفيفر. اوكي. الرايجر is a severe attack of shivering which may occur at onset of disease characteristic by repeat rise in the temperature. يعني شنو؟ يعني هو severe attack of shivering، يعني خلينا نقول ارتجاف قوي يصير عندك بالعضلات، اللي هو يحدث يعني كعرضة لمرض، اكو امراض معينة تسبب لنا زيادة بدرجة الحرارة. زين. بالنسبة للتايب اوف فيفر، التايب اوف فيفر عندنا 3 انواع: continuous fever، و intermittent fever، و remittent fever. اوكي. زين. continuous fever temperature remain above normal level through the day and doesn't fluctuate more than 1 سيليزيان for 24 hours. example مالتها الأوبر فينوميون و تيفويد فيفر and UTI. زين. اوكي. هسه بالنسبة continuous fever يعني درجة حرارة الجسم صعدت فوق المعدل الطبيعي، تمام، وبقت فوق المعدل الطبيعي. يعني هسه مثلا خلينا نقول درجة حرارة الجسم الطبيعية 37.2، ارتفعت درجة الحرارة ايش كثر صارت 39. تمام. بحالة الكونتينيوس فيفر 39 ايش قد راح تصير درجة الحرارة؟ راح تكون 39. تمام. وبقت طول اليوم هي 39. صح تزيد وتنقص، مثلا انت كل شوي من تقيسها صارت عندك 38 ونص وصعدت 39 ونص، بس الافرج مالتها شنو؟ باقي 39. تمام. مثالها اللوبر فينومين اللي هو الالتهاب الرئوي، والتيفويد فيفر يعني هو التيفويد، التايفويد فيفر، وعندنا اليو تي اي اللي هي التهاب المسالك البولية. هذين 3 على الكونتينوس فيفر. زين. الانترميتنت فيفر the temperature elevation is present only for certain period later cycling back to the normal. الإكزامبل مالتها الملاريا، يعني هذه درجة الحرارة الفيفر المتقطعة يسمونها. اوكي. درجة الحرارة ترتفع، تمام، is presented only for certain period، يعني هي ارتفعت لمدة محددة وفترة محددة، بعدين رجعت للنورمال، بعدين رجعت ارتفعت، بعدين رجعت للنورمال. يعني بحالة المثال اللي ذكرناه مثلا درجة الحرارة 39، هو ارتفعت درجة حرارته 39. اوكي. بعد 4 ساعات قستها ايش قد لقيتها؟
لقيتها 37.2 رجعت للطبيعي. تمام. ورا شوية قستها طلعت 38 وصعدت ل39. فهذه intermittent fever. مثالها الملاريا، ما راح تثبت درجة حرارتها، يعني ما راح تحسها ثابتة، وحتى إذا نزلت فهي راح تصعد بعد فترة. بالنسبة للremittent fever temperature remain above normal through the day, floating more than 1 Celsius in 24 hours. يعني درجة الحرارة راح تبقى أعلى من النورمال. تمام. in the day و floated more than 1 Celsius in 24 hours. يعني شنو؟ يعني درجة الحرارة راح تبقى فوق الطبيعي للدي كامل، وراح تتذبذب أو يعني تزيد أو تقل أكثر من درجة حرارة واحدة خلال 24 ساعة. زين. الريمتنت الفكرة مالتها شنو؟ الفكرة مالتها هي راح تصعد درجة الحرارة، خلينا نقول 39، صعدت 39 وراح تنزل ليش كثر؟ تنزل مثلا ل38. بس هي هل وصلت النورمال؟ ما راح توصل النورمال، راح تبقى بكل أحوالها حتى لو زادت ونقصت بدرجة واحدة راح تبقى فوق النورمال. أوكي. مثالها الانفكتيف اندوكارديتس، يعني شنو؟ التهاب داخل عضلة القلب. زين. عندنا هنا الهايبر بايروكسيا. الهايبر بايروكسيا اللي هي شنو فكرتها؟ فكرتها ارتفاع درجة، هي مثل الفيفر بس شنو راح تكون؟ أكثر من 41.5 درجة الحرارة. يعني الفيفر أكثر من 37 راح نعتبرها فيفر. تمام. الأعلى من 41 راح نعتبرها هايبر بايروكسيا. طبعا 41 يعني تسبب تلف الأعضاء، هاي درجة الحرارة. أوكي. يقول the extraordinary high example مالتها hyperpyroxia fever can develop in patient with، يعني ارتفاع درجة الحرارة بشكل غير طبيعي اللي هو hyperpyroxia يصير ويا الأشخاص اللي هم severe infection، ويا الأشخاص اللي هم عندهم central nervous system disease. تمام. يعني الهايبوثالاميك set point is elevated as the result of local irritation or trauma، يعني بسبب تهيج داخل التروما. يعني هسا مثلا الهايبوثالاموس عندها set point تقول للجسم يا جسم انت درجة حرارتك 37. اوكي. الجسم شنو يسوي؟ يقول للأعضاء والله انتم اشتغلوا على درجة حرارة خلوها 37 هي درجة الحرارة نفسها اللي أمرت بيها الهايبوثالاميك. تمام. هنا البيشنت with central nervous system disease، يعني الهايبوثالاميك هنا تصير تخربط. ايش راح تقول للجسم؟ تقول له يا جسم انت درجة حرارتك 41، ويقول له انت 41، هو تقول له انت 41 اشتغل عليه. الليفر يقول يلا امر الله انا راح اشتغل على 41، ارتفع البيزل ميتابوليك ريت ورفع درجة الحرارة وخلى الجسم يعني درجة حرارته 41. الجسم يدري بهذا الشيء غلط بس ما يقدر. ليش؟ لأن التحكم بدرجة الحرارة هو وين موجود؟ بالهايبوثالاموس، والهايبوثالاموس كلها يعني هي مضروبة، الست بوينت ارتفعت. هذا الأشخاص اللي يكون عندهم مثل هالشي يكونون بسبب التروما، أو يكونون بسبب هيموريج، أو يكونون بسبب تيومر، أو intrinsic hypothalamic malformation. أوكي. ويقول the term hypothalamic fever is sometimes used to describe elevated temperature caused by abnormal hypothalamic function. يعني بشكل عام أو بشكل اختصار إن الهايبوثالاموس من تنضرب أو تتعرض لضرر معين درجة الحرارة هنا راح تتغير مع الجسم. اوكي. زين. هايبر ثيريميا. هسه احنا خلنا الهايبر بايروكسيا، نجي للهايبر ثيريميا. Hyperthermia is characteristic by uncontrolled increase in the body temperature that exceeds the body ability to lose heat within normal hypothalamic set point. يعني شنو؟
يعني ارتفاع درجة الحرارة لدرجة ان الجسم ما يقدر يتخلص من هاي الحرارة اللي انتجت. In contrast to fever and infection, hyperthermia doesn't involve pyrogenic molecules. يعني الهايبرثريميا ما بيها بايروجينيك موليكيول. البايروجين ما لها علاقة، البايروجين هي الأجسام اللي تسبب لنا ارتفاع درجة الحرارة، بس هنا بالهايبرثريميا ما لها علاقة. It's important to distinguish between fever and hyperthermia, since hyperthermia can be rapidly fatal and characteristic does not respond to antibiotics. اوكي، يقول لازم تفرق بين الفيفر والهايبرثريميا. زين اوكي، الهايبرباروكسيا شنو هي؟ الهايبرباروكسيا نعتبرها فيفر. اوكي، لازم تفرق بين الفيفر والهايبرثريميا. الهايبرثريميا شنو قصتها؟ راح تكون قاتلة بسرعة، تكون فيتال، و characteristically doesn't respond to antibiotics. زين، هنا السؤال، ليش الهايبرثريميا ما راح تستجيب للانتيبيوتكس؟ يعني خافضات درجة الحرارة او خافضات الحرارة بشكل عام. السبب لأن هذه الفيفر نفسها هي ما بهم not involve pyrogenic molecules. زين، now يقول hyperthermia is often diagnostic on the basis of the event immediately preceding the elevation of core temperature. Example, heat exposure, drug that interfere with thermoregulatory malignant neurologic syndrome, some kind of cancer in conjunction with treatment or endocrine disease. يعني الهايبرثريميا على الأغلب انك يعني ترصدها على اساس احداث تقدر تتنبأ بارتفاع درجة الحرارة، مثال التعرض لدرجة الحرارة والدرجات اللي تتفاعل والثيرموريجوليشن وانواع الكانسر والى اخره من هاي الاشياء. treatment associated with elevation in muscle coenzyme أو hyperthermia associated، يعني راح تكون مصاحبة بارتفاع المصل أنزيم، هذا اللي هو CKMB. ما عندي وقت الصراحة أبحث عن اختصار هذا الأنزيم، فهو أوكي CKMB موجود بالعضلات ويرتفع درجة الحرارة اللي هي hyperthermia. treatment cooling the patient body, good hydration و antibiotic therapy. هذا شلون تشتغل ومسا ما تستجيب لها، بس يلا اوكي. يعني شنو؟ يعني انت تبرد المريض، تبرد جسم المريض، وراح تسوي له ترطيب جيد، وراح تعطيه او تبدي العلاج بطريقة او بروتوكول انتي بايوتيك. زين اوكي، هسا عندنا هنا الفيفر، وهذا المخطط مالت الفيفر. عندنا هنا هذا النتيجة النهائية، عندنا هنا فيفر وراح يدخل هنا بايروجين. بايروجين عرفنا اللي هو اي شيء راح يسبب لنا الفيفر سواء مايكروب الى اخره. هذا راح يحفز البروستاغلاندين. اوكي، البروستاغلاندين E2. البروستاغلاندين E2 راح يروح بالسيركيليشن لوين؟ للثيرموريجولاتوري سنتر، موجود وين؟ بالهايبوثالاموس. وبالهايبوثالاموس راح يزيد لنا الست بوينت اللي هي الريفرنس مالت الجسم، او خلينا نقول المعدل الطبيعي. اوكي، وهذا راح يزيد لنا هيت برودكشن ويقلل لنا هيت ديسبليشن، يزيد لنا انتاج الحرارة ويخفض التبديد مالتها والاختصار مالتها. antibiotic mechanism block the prostaglandin protection. يعني هذه الانتيبيوتيك من تشتغل ايش راح تسوي؟ راح تقفل انتاج البروستاغلاندين. هذا البروستاغلاندين قفلت انتاجه. من قفلت انتاج البروستاغلاندين هذه المكانات كلها ما راح تصير وما راح تحصل الفيفر. satisfaction central nervous system، يعني تروح لحد السنترال نيرفس سيستم.
اوكي هسه خلصت الحرارة، نجي للكف. زين اوكي، هسه وصلنا للكف اللي هي القحة. زين، هنا عندنا الكف بالبداية الديفينيشن، تعريف معناتها كف is explosive expiration، يعني زفير، شلون نقول انفجار هناك explosive. اوكي، يعني يكون بشكل فجأة، يعني هو ينضغط ويطلع فجأة. that provide normal protective mechanism for clearing the tracheobronchial tree of the secretion of foreign material. يعني هو ينظف القصبة الهوائية من السكريشن. التراكيا نعرف ان بيها سكريشن، طلع لنا الميوكس. وبعد شنو فورين ماتيريال، يعني الأجسام الغريبة الموجودة بها. It also one of the most symptom of which patient seek medical attention due to discomfort from the cough itself interact with normal lifestyle. يعني انها هي واحدة من الأمور اللي تخلي المريض يجي للمستشفى، لأنها هي شعورها غير مريح وتتعارض ويا الأنشطة الحياتية. اوكي، بالنسبة للميكانيزم، coughing may be initiated either voluntary or reflexively. يعني شلون؟ يعني احتمال شخص يقح بشكل يعني voluntary، بشكل إرادي، مثل الجماعة اللي مرات يستحون، يسوون نفسهم يستحون فيقول لك يقح يعني حتى نبه المقابل، أو بشكل انعكاسي ريفلكس. مثلا خلينا نقول واحد هسه كتجربة، تخلي بهارات بيدك وتاخذ شهيق، فأنا راح أظل تقح هواية لمود كرفلكس. هذا ريفلكس اسمه. A defensive reflex is has both afferent and efferent pathway. يعني هذا الريفلكس الدفاعي راح يكون يحتوي afferent و efferent. The efferent limb induce receptor which within the sensory distribution of the trigeminal, glossopharyngeal, superior laryngeal and vagus nerve. The efferent limb including recurrent laryngeal nerve and the spinal nerve. اوكي تمام. هسه عندنا شنو؟ عندنا الافرنت، راح نخليه هنا الافرنت، وراح يكون الافرنت. طبعا الافرنت هو الصادر، والافرنت اللي هو الوارد. هذا باعتبار يعني خلينا نقول هذا اني اسهم راح يكون على اساس ان الصادرات يروح لعند المنطقة، فإن على شكل حرف اي. اوكي، اما الافرنت فهو الوارد. شلون راح يكون؟ راح يكون من المنطقة ويمشي لعند السنترال. اوكي، ما اتوقع واحد يخربط بينهم. زين، هسا الافرنت احنا شنو تتضمن الريسبتور الوين موجودات بالتراجيمينال، وموجودات بالجلوسوفارنجيال، وموجودات هماتها بالسوبيريال لارنجيال نيرف. تمام. والفيغاس طبعا لانه بونكر، هذا الفيغاس نيرف. والافرنت اللي هو شلون؟ الريكننت لارنجيال نيرف. هسا عندنا الافرنت سوبيريال لارنجيال والافرنت ريكننت لارنجيال. هو افرنت وريكننت يعني على نفس الوزن. زين اوكي. include the recurrent laryngeal nerve and the spinal nerve معروفات. هنا العلاقة. اوكي clear canals. تمام. يقول the cough start with a deep inspiration and followed by glottic closure, relaxing of diaphragm and muscle contraction against closed glottis. The result markedly positive intrathoracic pressure case no wrong with the trachea. يعني انت بتبدأ تقح، تاخذ نفس تدور تقح هاي وينغلق الجلوتس. Once the glottis open, the large pressure difference between airway and the atmosphere coupled with tracheal narrowing produce repeat flows rate through the trachea. The
shearing force that develop aid in elimination of mucus and foreign material. يعني من راح تقح راح تتخلص من الميوكس والمواد يعني الغير مرغوب بها. اوكي. case of cough, the most case of cough can categorized according to the duration of the cough. يعني انواع القحة هاي راح تتقسم الى acute و sub acute و chronic. chronic معناها مزمن، و acute و sub acute يعني شنو؟ يعني حرج acute او إلها معنى ثاني. حرج او حاد يعني. acute cough is the most often due to the upper respiratory infection, السبب مالت infection, especially the common cold, acute bacterial sinusitis. يعني شنو هذه اللي تكون بالتهاب الجيوب. اوكي. وعندنا the pertussis اللي هو السعال تيكي. but more serious disorders such as phenomena pulmonary impulse pulmonary impulse يعني شنو يعني تكون مثل جلطة دموية أو ترسبات دينية تنتقل بمجرى الدم وتسد البلمونري. أوكي. and congestive اللي هو الاحتقان heart failure and also present in this fashion also present يعني هذين الأشياء اللي يسببها الأكيوت. أوكي. زين السب أكيوت راح تكون من 3 أسابيع ل8 أسابيع، وهي شنو تكون post infective result from the presenting airway inflammatory and post nasal drip following viral infection pertussis or infection of mycoplasma or chlamydia. زين هذا غالبا ما تكون يعني بعد الانفكشن، وتكون نتيجة inflammation مستمرة بالايرواي. تمام. اوكي. بعد شنو احتمال بوست نازل دريب، وبعد فايرال انفكشن اللي هو الفيروسات pertussis، وعندنا ماتا infection with mycoplasma and chlamydia. اوكي. عندنا الكرونيك الاخير اللي هو اعلى من او اكثر من 8 اسابيع، غالبا ما يحدث عند السموكر rise of the positive of chronic obstructive lung disease. اوكي. taking ACE inhibitor post nasal drip sometimes termed the upper airway cough syndrome asthma and gastrointestinal reflux. يعني كل واحدة والأمثلة مالتها هذين مهمات. زين approach to the patient with cough، يعني شلون تعامل البيشنت اللي عنده cough. بالبداية راح تاخذ من عنده الهيستوري لازم يكون دقيق وبشكل مرتب، لأنه راح يعطيك أغلب المعلومات القيمة على بداية القحة، خاصة الأسئلة اللي تتضمن هذين الأشياء. history of chronic يعني الالتهاب، يعني تاريخ الالتهاب مال الأنف، و voice alert slowing يعني على الصوت. اوكي. harsh or painful cough retrostain يعني بين راح تشوف مكانات الألم، والقحة راح تكون dry or productive، وهيمو تيسز يعني شلون تقول بيه دم، أو worse in morning راح تكون أكثر سوءا الصبح، يعني من إمتى تتفاقم presented or not يعني مستمرة أو لا persistent or اوكي. عندنا هنا واحد جاي يباع شي يسمونه هذا برونكوسكوب، وجايبه للقصبات. زين بالنسبة للتريتمنت definitive treatment يعني العلاج النهائي of cough depend on determining the underlying case and then initiate specific therapy. يعني انت لازم تاخذ السبب المضبوط وتبدأ العلاج المضبوط. elimination of an exogenous
inactive agent يعني الأشياء المؤثرات الخارجية سيجاريت smoke ACE inhibitor or and endogenous trigger اللي هن أو الأسباب الداخلية post nasal drip اللي هو بحثوا عليه بالجوجل مو مشكلة لأن ما أعرف شلون أحكي. gastrointestinal gastroesophageal reflex is usually effective when the precipitant can be identified. زين يعني هذا من تعرف انت المسبب راح تقدر تعالجه. يقول in the patient to the chronic unexplained cough an empirical approach to treatment is often used for both diagnostic and therapeutic purpose, starting with antihistamine decongestant combination with يعني الفكرة من عنده أن الأشخاص المصابين بالقحة يعني ما مزمنة كرونيك وتكون يعني مثلا مجهولة الأسباب، أنت ايش راح تسوي؟ تتعامل وياها يعني بطريقة شنو هي يعني الطريقة يعني شلون ما أقول مدروسة يعني لو الدايجنوس والثيرابيوتيك بس تبدأ بالبداية إنك تعطي أنتي هيستامين أو يعني مزيلات الاحتقان اللي تحتوي على الأنتي هيستامين، وشنو بعد والجلوكورتيكويد هماته وياها اور نازل ابروتروبيوم سبراي اللي هو بخاخ ابروتروبيوم اعتقد يحتوي على الاتروبين اوكي to treat unrecognized post nasal drip اللي يعني الغالب تكون بسبب البوست نازل درب. زين symptomic or non-specific therapy of cough اللي هي مصحوبة بالأعراض وغير محددة ثيرابي، يعني هذا العنوان مالتها. نقدر ان نقسمها الى اول شيء irritative non-productive cough may be suppressed by antitussive agents which increase the latency of threshold of cough center. Such agents include codeine or non-narcotics such as dexamethasone. This drug provides symptoms relief by attributing prolonged self-prescribing praxis. يعني النوع اللي هو يكون irritative المهيج non-productive ما يكون مصحوب بال سيبام كاف ما يبي suppressed انك تقدر توقفه من خلال تستعمل هذني الأدوية مجموعات الأدوية اللي هي مضادات للسعال اللي هنا ايش راح تسوي؟ راح تزيد وقت الاستجابة او الثريشولد يعني تزيد على الكف بالكف سنتر. مثال على هذين الأدوية كودين والى آخره من هاي السوالف. وهذين الدرج ايش راح تعطينا symptomic relief by attributing prolonged self-repeating paroxysm. يعني ايش راح تسوي هذه الأدوية؟ يعني راح تخلي الشخص يعني يرتاح بأن القحة يعني راح تكون متقطعة ومدتها أطول. زين a cough productive of significant quantities of sputum should usually not be suppressed since retention of the sputum in the tracheobronchial tree may interact with distribution of alveolar ventilation and the ability of the lung to resist infection. يعني إذا القحة ناتجة أو مو ناتجة اللي هي تكون مصحوبة بالبلغم هنا الأحسن إنك ما تكبحها، أوكي، لأن هذه القحة هي أصلا ريفلكس حتى تريح الجسم من هذه الأشياء الموجودة بيها أو تخرجها، أوكي. فأنت إذا هيك راح يتكاثر أو خلينا نقول تزيد هذه المواد على الرئة واحتمال راح تأثر بها أو لا قدرتها على محاربة الانفكشن. وهيك تخلص هاي المحاضرة بسيطة ما بيها شي.